هو الاعلام والناس عايزه ايه من كولر؟ ليه الهجمه الشرسه ديت؟ وايه حكايه المهاجمين اللي الاهلي عاوز يجيبهم، الغاني والتونسي؟ وايه حكايه مروان عطيه واحمد رفعت ومجدي طلبه هو الوحيد اللي فاهم في مصر؟ ايه الموضوع؟ لو ما فيهاش ارهاق اعمل لايك واشتراك. هجمه شرسه جدا على كولر وعلى الاهلي، مع ان الاهلي ده متصدر الدوري، مع ان الاهلي ده فايز كل ماتشاته وما تعادلش غير في ماتش واحد، ولو عاوز تحسب ماتش المقاولين تعادل احسبه، ولو ان احنا فزنا بضربات الجزاء. ايه بقى الحكايه؟ ليه يعني؟ عمل ايه الراجل؟ الماتش بتاع فيوتشر الاهلي لعب وحش؟ ابدا، الاهلي لعب حلو ومضيع فرص كتير جدا، والحظ كان خادم فيوتشر اللي جاب جون كده وخلاص. ماتش فاركو الاهلي مضيع في الشوط الاول فرص كتير جدا، الشوط الثاني ما هوش بالسوء المبالغ فيه ومع ذلك كسبناه. نقلق، نقول ان التغييرات بتبقى متاخره، لكن هو خلاص الناس اتعمت. مش شايفه الزمالك اللي كان لسه فايز على البنك الاهلي في الدقيقه 96 وفي اخر لحظه برضه والناس قالت لك الحمد لله على المكسب واهم حاجه الروح القتاليه والكلام ده كله؟ هو الاهلي ليه قطه جمل؟ هو انتوا ليه بتعملوا كده؟ ده الزمالك فيريرا بيعمل اداء سيء جدا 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 جدا. بتتكلموا على ايه مع الاهلي؟ يعني انا مش فاهم ان مفيش ثبات في التشكيل. طب ما الراجل لو ثبت التشكيل واللعيبه دي طلع عين ابوها وطلع يعني مستواها فضل يتحرق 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 لحد ما يقعوا ويفرفروا زي السنه اللي فاتت، هنرجع نلوم على كولر ونقول امال احنا جايبين لك ليه 30 لعيب؟ الراجل بيعمل تدوير، لا ايه التدوير اللي مبالغ فيه ده؟ اصل ما ينفعش تدوير مبالغ فيه. طب ما فايلر كان بيعمل تدوير مبالغ فيه وقلنا الله يا فايلر وجميل يا فايلر، بس عشان فايلر كان بيكسب بالاربعه وبالثلاثه وكده. في ايه؟ التدوير كويس، مش غلط التدوير. ايه يعني لما كل لعيبه تبقى جاهزه؟ هو انت لما عملت تدوير ادائك كان وحش؟ لما عملت تدوير قدام فيوتشر كان ادائك وحش؟ لا كان ادائك حلو. لما عملت تدوير قدام فاركو ادائك كان وحش؟ لا ادائك كان حلو. ايه المشكله؟ ايه المشكله لما نشوف سافيو في مهاجم او جناح او يلعب بلاي ميكر، يبقى عندنا مرونه تكتيكيه وعندنا لعيبه تلعب في كذا مركز؟ ايه يعني لما اشوف كريم فؤاد يلعب في الجناح مره ويلعب في الباك مره؟ ايه المشكله؟ انتوا زعلانين ليه؟ اما على حكايه اصل عدم ثبات التشكيل يعني في الحته القدامانيه هي اللي بتسبب اللي مش، لا ما حدش لحد دلوقتي فعلا قادر يفرض كلمته على الراجل. هات لي واحد زي فلافيو قدام وقول للراجل ليه ما بيلعبوش. لكن محمد شريف ما احنا عارفين ان هو مزاجنجي وبحالات، وعارفين ان شادي حسين ما اثبتش يعني الكفاءه المبالغ فيها، وعارفين ان حسام حسن مستواه عامل ازاي، وبيرسي تاو لعب الراجل لما جاب اجوان لعبه وثبته بعد كده اتصاب. فاذا في يعني كلام مبالغ فيه. الوحيد اللي فاهم في مصر مجدي طلبه اللي بيقول ان هتشوفوا الاهلي بعد يعني نص السيزون هيبقى عامل ازاي، عشان هيبقى اللعيبه اتعودت على بعضها، اتعود ان ده يلعب مره مع كذا ويلعب مع كذا ويلعب مع كذا، فكله فاهم بعضيه، مش حابه بس فاهمين بعضيهم. وبعدين انتوا ناسيين ان احنا عندنا ضغط مباريات كبير جدا جدا، كاس عالم الانديه وكاس افريقيا وكاس مصر ودوري ورابطه. ايه يا جماعه؟ لازم ندور عشان اللعيب ما يفقد. هو حتى الناس اللي قفشه مثلا لما لقوا بوزو، هو بيلو بوزو ليه؟ ما هو لاعب شوط وسافيو لاعب شوط، يعني يعتبر سافيو مش اساسي برضه، شوط وشوط. فكل اللعيبه لازم تلعب، ايه المشكله؟ ومع ذلك عندنا لعيبه ما بتلعبش، عندنا ايمن اشرف لسه ما لعبش، وعندنا رامي ربيعه ما بيلعبش، وعندنا ناس كتير ما بتلعبش. فنخف كده، ده احنا كويسين يعني ومستوانا كويس، ما احناش وحشين. نقول ان الراجل اتاخر في التغييرات، اتاخر في التغييرات، لكن غير كده ما فيش حاجه يعني. الصفقات اللي الاهلي عايز يعملها لحد دلوقتي في كلام على 4 من مصر: مروان عطيه، وممكن نضيف عليهم احمد رفعت لو يعني اعتبرنا ان هو بيلعب يعني كلاعب مصري، لكن هو كده كده يبقى جاي من بره بس مش محترف يعني. طيب هل مروان عطيه ممكن الاتحاد يسيبه؟ انا ما اعتقدش، ان الاتحاد اصلا يعني قبل كده قال مش هسيب حد. احمد رفعت انا شايفه لعيب كويس، يبقى اضافه. احمد رفعت اضافه، لو جه يبقى احمد رفعت اضافه من الاجنحه اللي تضيف لنا. مش شايفه صراحه، شايف ان هو ممكن يلعب كويس في الاهلي ويتالق في الاهلي. بالنسبه بقى للاثنين المحترفين، في واحد اللي هو تونسي والاثنين يبقوا تحت السن، اللي هو اسمه محمد ضاوي شيربي كريستو. طبعا الاهلي ليه فلوس عند النجم الساحلي، فالكلام على ان النجم الساحلي الاهلي اتنزل على 850 الف دولار اللي الاهلي ليه فلوس عند النجم الساحلي، وتضيفوا عليهم كمان مبلغ يوصل المبلغ كله 1.5 مليون دولار. انا شايف الرقم ده مبالغ فيه جدا على ناشئ عنده 19 سنه. يعني حتى لو هو متالق، حتى لو هو كويس، حتى لو هو هداف الدوري التونسي لحد دلوقتي، لكن احنا اصلا كمان في البدايه، يعني مش هو ما هدافش، مش هداف الدوري التونسي يعني والسيزون كامل، يعني لسه في البدايه. ناشئ 19 سنه 1.5 مليون دولار، لا طبعا رقم كبير جدا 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 جدا. تصور
ان لو الاهلي قدر يخلص بال 850 الف دولار ده كده هيبقى عنب، كده يبقى عنب. تقول لي لعيب جاي له عروض وجاي له كلام من اوروبا وكلام مش عارف ايه، ما اعتقدش يعني. لو كان في الخير ما كان لمات خير يعني. هو كمان لا بيلعب ترجي تونسي ولا حاجه يعني، هو نجم ساحلي حلو وكل حاجه، بس هو تونس يعني ترجي، نجم وصفاقسي والكلام ده كله مع احترامي ليهم تمام، ناس فوق راسنا، بس برضه مش ترجي التونسي يعني. فكتير قوي عليه مليون ونص دولار. اتصور المبلغ لو نزل 850 الف دولار هيبقى تمام، هيبقى زي ميكسوني يعني. يعني كده كويس مفيش مشاكل. احنا شايفين الدولار بكام. الراجل التاني اللي هو الغني دوت اللي اسمه دانيال ايفري او ايفري ايا كان، ده كان بيلعب في هارت او بيلعب يعني في هارتس اوف اوك، عنده 21 سنه. في 69 مباراه في 3 مواسم جاب معاهم 13 هدف، صنع عدد كبير يعني او عدد مش قليل من الاهداف. لعب مع منتخب غانا، راح معاهم كاس العالم الاخرانيه، لعب في تصفيات افريقيا المحليين، جاب 3 اهداف في 4 مرات. بس للاسف هو لعب في فريق اسمه رويال او ريال باماكو في الكونفدراليه، وبالتالي هو شارك في الكونفدراليه. فازاي هيجي الاهلي وهو مشارك في الكونفدراليه؟ لو جه الاهلي مش هيلعب في دوري ابطال افريقيا، وانا مش معقول هجيب لعيب وما يشاركش معايا في دوري ابطال افريقيا. يعني هو تحت السن، بس انا شايف حاجه تانية. يعني لو اللعيب ده سوبر قوي، او يعني لو اللعيب ده واعد قوي لدرجه ان في انديه اوروبيه يعني بتتكلم عليه، لا طب انا ممكن اجيبه واستفاد بيه في الدوري المحلي، واستفاد بيه في كاس الرابطه، واستفاد بيه في كاس مصر، واستفاد بيه في كاس العالم للانديه. ومش مهم دوري ابطال افريقيا، هو كده كده تحت السن، ولسه عندي لعيب فوق السن هو دوت اللي استفاد بيه في افريقيا. ان انا هجيب لعيب تقيل بقى، المفروض يعني اللعيب اللي فوق السن ده اجيب لعيب تقيل. فبالتالي لو هو فرصه لا ما ضيعهاش، مش مهم ما يشاركش في افريقيا ويشارك في الباقي، واجيب واحد تاني لافريقيا. ولو ان في ناس كتير هتطلع تتكلم على الموضوع دوت وتقول غلط، لكن انا شايفه لو فرصه نحجزه. يعني ليه احنا ما ناخدش يعني الحاجه الحلوه دي؟ ده هتبقى جوهره وهتبقى حاجه كويسه جدا يعني. فانا شايف لا، ان اللعيب زي دوت لو هو كويس نجيبه حتى لو ما شاركش في افريقيا، ونجيب بقى لعيب تاني قوي، مهاجم صريح يشارك معانا في افريقيا، وده نستفاد بيه في حاجات تانية. انا بس حابب ارجع تاني لموضوع الاهلي، و يعني الكلام على مستواه الوحش وكده. هو يعني انا بس عايز الناس تبص كويس على اللي بيحصل في الزمالك. فين اللعيبه المحترفه بتاعت الزمالك؟ فين سامسون اكينيولا؟ الناس بتهاجم لنا في اللعيب بتاعنا اللي هو الوحيد اللي جبناه البرازيلي برونو سافيو، تقول لك سافيو مش حلو ومش على المستوى ومش برازيلي اصلي ومش عارف. الزمالك فين المحترفين بتوعه؟ المسلوسي، اكينيولا، الجزيري، الراجل ابراهيم الضاي دوت. بص سافيو جايب جونين لحد دلوقتي، عايز ايه يعني؟ واخر ماتش الراجل هو اللي عامل اسيست لمحمد شريف، والراجل قبل كده عامل اسيستات وبيأدي اداء كويس. انت ايه مشكلتك يعني؟ ما حدش بيتكلم، ما شفتش حد يتكلم يقول الزمالك جاب الزمالك جاب زكريا الوردي ومشاه. اخوان بس مش سامعين عن كارثه في الاعلام يعني. فيريرا بيرجع يدافع يا جماعه. فيريرا بيرجع يدافع قدام بنك اهلي، بيدافع قدام بيراميدز، بيدافع عادي، بيدافع. الزمالك مدرسه الفن والهندسه بتدافع، الراجل بيلعب دفاع. في ايه؟ بتضخموا الامور ليه مع الاهلي؟ يبقى ايه الكلام ده؟ مخطط ليه بقى؟ ما انت مش عاجبك ان الاهلي ماشي كويس، عايز توقع الاهلي وخلاص. فانا مستغرب جدا، هو اللي فريرا بيعملوا دوت اداء يا جماعه عشان تتكلموا على الاهلي تقولوا الراجل كولر ومش كولر؟ هو في الزمالك عنده محترفين عشان تقولوا برونو سافيو ما بيلعبش حلو ومش برازيلي اصلي ومش برازيلي مش عارف ايه ده؟ ما الراجل مأدي يعني، مش ميح خالص. جايب جون في الزمالك، جون فاتح لك بيه الماتش بتاع كاس السوبر، جايب جون في غزل المحله في ملعب رخم وصعب، عامل اسيست في اخر لحظه الماتش اللي فات، وعامل ماتشات تانية حلوه، وهو اللي جايب ضربه الجزاء في فيوتشر. في ايه يا جماعه؟ اسمعوا كلام دي السيد عليه. دي السيد بيقول لك الراجل ده فكره سابق اللعيبه المصريين، وبعدين كانتاج لحد دلوقتي ما كل اللي قلت لك دوت وحش. لما يتسبب في ضربه جزاء في فيوتشر، ويتسبب في اسيست اللي هو او يعمل اسيست يتسبب في هدف بتاع محمد شريف، وجايب هو نفسه جونين، واحد منهم في غزل المحله في ملعب غزل المحله، واحد منهم في الزمالك في كاس سوبر، ومش عاجبك؟ امال انت عايز ايه؟ وتقول لي ويطلع واحد زي رضا عبد العالي يقول لك ان مش عارف مين قده 100 مره اللي هو اخر واحد الاهلي جابه ميكسوني.
لو بتسمعوني لحد هنا انتم اعظم جمهور لاعظم نادي، بشكركم. صلوا على الحبيب به الدنيا تطيب، وان شاء الله نتقابل في لقاء قريب.